الخوت، المغرب تأجل كاس افريقيا للسيدات هنا في المغرب. نخليكم مع خونا فؤاد الخوت. التاجيل ديالها باش الناس تفهم، راه ماشي هو اللي ماشي قالوا نساعب، لانه الانسحاب دخل شوية في عقوبات، ماشي. بصح خويا ناجل لانه عندي البطوله، عندي بزاف الحوايج. البطولة عندي باقي تقريبا 20 ماتش ولا ما نعرف، وزيد لها كاس العالم، يعني طلب لهم التاجيل. ولكن صحافة زيكو وهذيك ديال جنوب افريقيا، هذيك راك شوف، هذيك ديال جنوب افريقيا ما خرجت غير هكذاك، يعني هما اصلا هذيك عدوه، وجنوب افريقيا تعرفوا عدوه المغرب، وصحافه زيكو اعداء. راكم تعرفوا كل حاجة اللي في المغرب خاصهم يديروا المجهود ديالهم وال possible ديالهم باش يشوهوه. يعني جا قال لك المغرب انسحب. لا، ما انسحبش الشريف. المغرب قال لك تاجل، وغادي فوزي القجع يديرها في الاجتماع الجاي. غادي عطاهم تجربه وصيفطها، قال لهم ناجل كاس افريقيا لانه الملاعب هذو النوادي ما عندهمش فين يلعبوا، والبطوله عندي كانت retard و c'est normal، هذا هو من الحق ديالو. ولكن دخلوا فيها صحافة زيكو. انتم راني حطيت لكم صحافة زيكو هنا، وداخلين في هذوك ديال جنوب افريقيا. ايوا خويا ديوها، هما جنوب افريقيا بنفسهم، الجماهير ديال جنوب افريقيا بنفسهم سبت هذيك الساعة هذيك الوزيره، قالت لها حنا واش نديروا بها، عندنا اولوياتنا وعندنا وعندنا وعندنا. وخرج ديال نيجيريا، صحفي ديال نيجيريا ضحك عليهم، قال لهم عندهم الحق المغرب، كانوا يديروا فيكم plaisir، درتوا معاهم المشاكل، ديو هذه البطولات عندكم، دبروا عليهم. راه المغرب درك ما غادي تشوفوا المغرب اخر وجه اخر، لانه نتوما ما تحشموش، les Africains ما يحشموش. صحافة زيكو، حفيظ الدراجي وجعوك ديهم عندك. حفيظ الدراجي الا وجعوك استقبل اسيدي كاس افريقيا السيدات، مالك؟ استقبل كاس افريقيا السيدات ال U17، استقبل. ولا باغي ترميهم غير المغرب المغرب المغرب، يا ما يدير plaisir. ولكن بهاد الناس هادو ما بقاش ال plaisir. كاس افريقيا اللي فات ديال السيدات جا في اخر لحظه، ضربه جزاء ديال المغرب قدها قداش ما عطاها لهمش، داتها نيجيريا. واش مستافد معاك انا؟ واش مستافد معاك؟ والو. اللهم اخويا وتزيد هاد المرة كاس افريقيا قدها قداش وكل شيء نطو هضرتو، اخويا ما تستاهل، ما تستقبلكش. والمغرب من الكاس العالم غادي تكون ان شاء الله عنده 20 ملعب مغطيه ولا 25 ملعب مغطيه، باش ما ندير بيك انت راسك تجي تعرض عليه وما غاديش يستقبلك. لانه علاش؟ لانه بنادم خصو يعرف واش راه يدير، كاين واحد الحدود، يعني غادي يعرف واش راه يدير، ماشي غير يجي هجم على المغرب، دير شوه، تبغي تشوه الصوره. ولكن المغرب راه كبير على هادشي هذا كامل، ولكن في الاخير تحته فخ. هذا موتسيبي، هيا المغرب ما يدير فيه الخير، هيا المغرب ما واقف معاه. ولكن الانسان من توقف معاه وتوكله وتشربه ويدور فيك، اسمح لي اخويا، صافي ما عنده ما يدير بيك. من الاخر ما عنده ما يدير بيك. هو ما راش يقول لك راني انسحبت ولا انا طلبت التاجيل، وهذه التاجيل ركزوا عليها مليح باش بنادم هادو صحابات زيكو راه شوية يقلبوا، يبغوا يديروا لا التاجيل.